السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله جايه لكم بوصفة جديدة وفيديو جديد لعمل كيكة النايتي بطريقة سهلة وموفرة كتير، موفرة جدا وسهلة جدا جدا. هتعمليها مش هتزهقي، ممكن يعني تعمليها كل يوم ويمكن في اليوم كمان مرتين، لانها سهلة جدا وبسيطة، وكمان لذيذة، طعمها جميل واحلى كمان من اللي انت بتشتريها من بره. ان شاء الله بنص كوبايه من الدقيق وبيضه واحده هتعملي 10 قطع من الكيكه. يعني بيضه واحده ونص كوبايه من الدقيق بس هتعملي 10 قطع من الكيكه بتاعت النايتي. طعمها جميل وهشه وطريه جدا ولذيذه. وطعمها ما اقولكمش يعني حكايه. لما تدوقيها ان شاء الله هتعجبك وهتدعيلي باذن الله. واذا عجبك يعني المحتوى بتاع قناتي وعجبك وصفاتي، يا ريت ما تنسينيش في اللايك وفي الشير وفي الاشتراك في القناه. وان شاء الله نبتدي بقى نبتدي ونقول احنا عملنا ايه باذن الله. بس اول حاجه هنسمي ونصلي على الرسول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. علشان خاطر ما تنسيش المقادير، انا عايرتهم بالمعلقه، المعلقه الكبيره بتاعت الاكل يعني. طبعا اول حاجه انا حضرتها، جبت الخلاط هحط فيه المكونات كلها السايله. طبعا حطيت البيضه، هحط 7 معالق من اللبن، و7 معالق من السكر، و7 معالق من الزيت، ونص معلقة كبيرة من الفروتي عشان يعزز طعمه كده ويخليه طعمه حلو. وطبعا المادة الجافة البيكنج باودر، حطيت معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وحطيت ذرة من الملح، وبرضو 7 معالق من الدقيق. انا بقولك انا عايرتها في الكوبايه، يعني 7 معالق من الدقيق نخلته 3-4 مرات، عشان كل ما تنخلي الدقيق كل ما يبقى الكيكه بتاعتك هشه وطريه وطعمها جميل. ضربت كويس قوي الخليط اللي انا حطيته، كل حاجه 7 معالق كده، مش هتنسي حاجه، وان شاء الله من اول مره هتنجح معاكي وهتبقى جميله. وكمان السمك بتاعها يعني سمكها حلو، عامله زي السويسرو، مش يعني مش تخينه كده تلكم ولا حاجه، لا ده هي شبه اللي انت بتشتريها من بره، لان انت هتعمليها على جزئين يعني القطعتين. فطبعا القطعتين لما بيبقوا تخان قوي بيبقوا يعني ايه بيلكموا كده. فطبعا يعني المستوى بتاع العجينة كده المظبوطة ان شاء الله. وتخليكي فاكرة ان كل حاجة 7 معالق، وما تمليش المعلقة قوي بتاعة الدقيق، يعني تخليها ممسوحة. 7 معالق من الدقيق. ضربت كويس قوي الخليط في الخلاط. وبعدين حضرت صينية، اكبر صينية من الصواني المستطيلة، فردت فيها الخليط بتاع الكيك، فردته كويس. وبعدين اخدت منه معلقتين علشان ازين بيه الوش يعني، وحطيت معلقة صغيرة من الكاكاو الاسباني. اخدت معلقتين من الخليط وحطيت عليهم معلقة من الكاكاو الاسباني، وحطيت عليهم معلقة كبيرة من اللبن عشان ادوبهم كويس. وبعد كده هجيب كيس من الاكياس بتاعة السبوع وهفضيهم فيه، وهعمل كده خطوط، يعني خطوط عشوائية كده، مش لازم تسويها قوي يعني، لان كل دوت انتي يعني هتمشي عليه رايح جاي كده بعصاية الشيش طاووق او الخلة بتاعة الاسنان. حاول ان انتي تقربيهم لبعض يعني، تعملوا خطوط جنب بعض عشان يدولك شكل حلو. يعني هتقعدي تمشي على الخطوط كده رايح جاي لغاية لما يديلك شكل كده حلو. وبعد كده تكوني
في الوقت دوت مولعة طبعا الفرن لمدة 10 دقايق عشان الفرن يكون سخن، عشان الكيكة بتاعتك ما تهبطش. طبعا الفرن لازم يكون سخن، والشبكة على الرف الوسطاني. هتحطيها، مش هتاخد معاكي ان شاء الله 10 دقايق وتبصي تلاقيها استوت معاكي. هتطلعيها وتغطيها بحاجة، بفوطة يعني نضيفة، لغاية لما تبرد على مهلها خالص. وبعد كده تشيليها من ورقة الزبدة، وبعدين تطلعيها بالراحة يعني. وطبعا يعني بتعملي لها اختبار في الفرن وتشوفيها استوت ولا لسه. طبعا هي زي ما قلت لك كده ما تطوليش عليها في الفرن، هي بتقعد 10 دقايق. بيكون عندك طبعا لما بتسيبيها شويه عشان تبرد زي ما قلت لك وتغطيها، بعد كده تعرفي بقى تتعاملي معاها عشان ما تتقطعش منك. هتكوني محضره مربى، هتدهنيها على الوش، مربى اي مربى يعني عندك. انا حطيت مربى الفراوله عشان يبقى شبه اللي بنشتريه يعني من بره. هتحطي الجزئين على بعض وتساوي الحروف. لو عندك الحرف مثلا نشف شوية من الفرن ولا حاجة، بكل بساطة هتشيليها وتسويه وتقطعيه الأول كده بالطول وبعدين بالعرض، وبعد كده تقطعيه. هيطلع لك 10 قطع. طبعا لو انتي مش عاوزة تحشيه هيبقى 20 قطعة من الكيكة طبعا. بس انا انا حابة ان انا اعمله مجوز يعني، عشان يبقى شبه اللي احنا بنشتريه من بره. الكيكة ما شاء الله تبارك الله جميلة.